في هاد لا فيديو غنشوفوا ليكزارسيس نيميرو 10 ديال الالغوريثميك اللي الهدف منه اننا نكتبوا واحد الالغوريثم كيطلب من لوتيليزاتور يدخل لو طون واحد لونتيي اكسبريمي اون سكوند، يعني واحد العدد ديال لي سكوند، اي ابري غادي ياخذ هاد لو طون هذا وغادي يحولو لي زور مينوت اي سكوند. مثلا الى لوتيليزاتور دخل 56263 سكوند، الالغوريثم غادي يحولها لي زور 10 minutes et 10 secondes. مثلا غادي تخرج لنا على فان 15 ساعه و37 دقيقه و43 سكوند. باش تفهموا ليكزارسيس مزيان غادي يكونوا عندنا واحد لونطري اللي هو لو طون تي غادي يكون اون سكوند غادي يدخل لوتيليزاتور، و لو ريزولتا غادي يكون هو لو نومبر 10 زور، لو نومبر 10 مينوت اي لو نومبر 10 سكوند. باش نفهموا اكثر لوتيليزاتور غادي يدخل واحد الفاريابل نقولوا نسموه تي، ابري البروغرام غادي يعطينا في لو ريزولتا 3 زوتر فاريابل هما h و m و s. مثلا كما قلنا الى دخل لوتيليزاتور هاد لا فالور هادي غادي يعطيه 15 37 34. قبل ما ندوزو للالغوريثم غادي نحاول نوضح لا ميثود اللي غادي نخدموا بها. مثلا الا خدينا هذا العدد باش نلقاو اولا العدد ديال السوايع اشنو غادي نديرو؟ غادي نقسموه على 3600، غادي يعطينا 15 ابري 15 غنضربها في 3600 وغادي نقسم العدد الاول غادي تعطينا هذا العدد هذا اللي هو 2263. هذا العدد 15 اللي ممكن نلقاه بلوبيراسيون ديف، يعني ندير لا ديفيزيون اونتير كيرمز العدد ديال الساعات. ابري لو ريست ممكن نلقاه بمود اللي كيرمز العدد ديال لي مينوت اي العدد ديال لي سكوند. باش نلقى من بعد العدد ديال لي مينوت غادي ناخذ هذا لو ريست هذا غادي نقسموه هذه المره على 60، يعني شحال فيه من دقيقه. هنا الا درت القسمه الطبيعيه باستعمال ديف غادي نلقى 37 وفي الباقي غادي نلقى 34. الوغ هنا 37 اللي لقيتها بالديف كترمز العدد ديال الدقائق، ولو ريست اللي غادي يبقى ليا كرمز العدد ديال السكوند. الوغ غادي نحاولوا نترجموا هاد لا ميثود اللي شفنا هنا على شكل واحد المجموعه ديال لي انستركسيون اللي غادي نكتبوهم على شكل واحد الالغوريثم. الوغ اول حاجه دائما غادي نبداو بالاسم ديال الالغوريثم، غنسموه في هاد الحاله طون. ابري غندير لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل دابري داكشي اللي شفنا في الشرح. غادي يكونوا عندنا 4 ديال لي فاريابل. دونك عندنا الفاريابل تي اللي غادي يدخل لوتيليزاتور، اش كيرمز العدد ديال السوايع، ام اللي كيرمز العدد ديال الدقائق، و اس اللي كيرمز العدد ديال الثواني. ابري غادي نزيد واحد الفاريابل ار اللي غادي نخدم به باش نستوكي فيه لو ريزولتا ديال لا ديفيزيون الاولى اللي درنا تو تالور اللي فاش قسمنا على 3600. ابري دونك لو تيب ديال هاد لي فالور كاملين هما 70 اونتيي. من بعد غادي ندوز للديبي اي فان، غادي نكتب فيها لي انستركسيون اللي غادي يبقاو لينا. اول حاجه غادي ندير غادي نكتب واحد الميساج لوتيليزاتور باش يدخل لي الفتره الزمنيه، ولكن خصها تكون اون سكوند. اونتري لا دوري اون سكوند. انسويت ليطاب الثانيه ندير ليغ باش نقرا لا فالور اللي غيدخل لوتيليزاتور. هاد لا فالور غادي نحطها في الفاريابل تي. ensuite لا بروميير شوز غندير غنحسب اش. قلنا اش هو العدد ديال الساعات. كيفاش غادي نلقى العدد ديال الساعات؟ غادي ناخذ تي اللي هو العدد ديال الثواني بصفه عامه غادي نقسمو، ولكن غندير القسمه الطبيعيه يعني نديف 3600. هنا غادي يعطينا واحد العدد اللي غادي يكون في الخارج اللي كيرمز العدد ديال السوايع اللي كاينين عندنا في التي. من بعد غادي نبقى نخدم باغ. قلنا هاد اغ هو الباقي ديال القسمه الاولى، يعني القسمه ديال العدد ديال الثواني على 3600. هاد اغ فيه جوج ديال الحوايج، فيه العدد ديال الدقائق اللي بقاو ليا والعدد ديال لي سكوند اللي باقي ليا. دونك هنا باش نلقى هاد اغ خصني ندير تي مود 3600. من بعد باش نلقى العدد ديال الدقائق اللي عندنا في اغ خصني نقسم اغ ندير قسمه توجور القسمه الطبيعيه على 60. خصني نقسم داك العدد ديال الثواني اللي بقى لي على 60. هنا غادي نكون لقيت ام. واخيرا باش نلقى اس اللي هو العدد ديال لي سكوند غادي ندير ار مود، يعني الباقي ديال القسمه الطبيعيه ديال ار على 60. بهذه الطريقه هذه استطعت نلقى اش اللي هو العدد ديال الساعات، نلقى ام اللي هو العدد الدقائق، و اس اللي هو العدد ديال الثواني. اخر حاجه كتبقى ليا هي لافيشاج. كاينين بزاف ديال الطرق ممكن نديرهم باش نافيش هذا الميساج. دونك اقتراح غادي ندير هذه الطريقه هذه، غادي نكتب اونتر اكري اش. فاش نكتب اش غادي يطلع لي العدد
ديال الساعات اولا لو كونتوني ديال الفاريابل اش. من بعد غندير واحد دو بوين باش نسيباري هاد دو بوين غادي تبان كما هي باش نسيباري العدد ديال الساعات من العدد ديال الدقائق. من بعد غادي نزيد الفاريابل الثاني مورا فيرغول اللي هو غادي يكون ام. من بعد غندير فيرغول باش نزيد واحد دو بوين اخرى باش نفرق بين الدقائق مع لي سكوند. واخيرا غادي ندير اس. ممكن نكتب بلاصه دو بوين نكتب مثلا اور، نزيد هنا مثلا نكتب مينوت ومن بعد اس ندير واحد فيرغول ونكتب سكوند. دونك هذا ممكن ديروا اي افيشاج بغيتو. بهاد لا فاصون نستطيع نكتب واحد الالغوريثم اللي كيطلب من اليوتيليزاتور يدخل واحد تي اللي كيرمز العدد ديال لي سكوند وفي الاخير يحول لي هاد العدد تي الساعات الدقائق ولي سكوند. وبهاد لا فيديو غادي نكونوا سالينا لا سيري الاولى ديال لي زيكزارسيس اللي هما عندهم علاقه مع لي انستركسيون دو باز بحال مثلا écrire lire l'affectation la structure ديال واحد الالغوريثم اللي كتكون من ثلاثه ديال لي بارتي اللي كنا شفناهم ديجا لونتيت لا ديكلاراسيون دي فاريابل اي لو كور ديال الالغوريثم. في لي فيديو اللي غادي يجيو من بعد غادي نشوفوا دي زيكزارسيس اللي عندهم علاقه مع لي ستركتور كونديسيونيل اللي كنستعملوهم باش نكونتروليو لو كود ديالنا اولا لي انستركسيون ديالنا.